شو؟ شو تبريرك ما جيت هذيك الجمعة؟ كان في تنين بالبيت. أنا من CNN كله بحبهم كلهم إلا واحد بس مو بطيقه، هو أستاذ سلام. ليش؟ أستاذ سلام. ليش؟ أستاذ سلام. مين دخلك؟ أستاذ سلام يا أخي ما بعرف شو بكون هيك ببراسه لو بلش يضرب فينا ويعيط ويبهدل وزل وهوان، شو بدي أقول لك؟ بحكي لك هلا يعني. بعدين بشوف كل العالم تنين، كل ما طلب واحد تنين هيدا. خي ما بعرف صراحة عم يتعاطى اشياء، ما عم يتعاطى بضاعة من برا، صار عم يجيب من برا بضاعة، ضل يشوف تنانين يا زلمة. جاب تنين. أنا بعطيه بضاعة يا سلام بشوف فيها حوريات، ما بعرف ليش عم يشوف تنانين هلا، عم يجيبها من حي السلم يمكن. اصطفل يا خي، كل واحد حر راسه. كنت عم بحكي معه قبل شوي، بتعرف شو بيقول لي؟ بتعرف شو بيقول لي قبل شوي؟ بيقول لي طلع لي نار. اساس قريت تنين يا سلام. زيت الشيء. ليك. شو؟ هون تنين. هون تنين. كيف طلع نار علي؟ أنا شيء يعني مش راح أمطق المعاش. وأنا ناطر عشان أعيد بالكريسماس. طلعت نار. قال لي قبضنا.